حاولت فهمه إنه أنا ماني ملاك مثل ما هو مفكر، حاولت فهمه إنه أنا عندي ماضي، بس يعني النتيجة ما قلتي له شيء. كارلا، نحن بدنا ننسى الماضي ونفتح صفحة جديدة. بعدين تعي لقلك، مين ما عنده ماضي؟ مين ما عنده أخطاء؟ ما في حدا معصوم عن الغلط.